السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من قناة مع أدريان. والنهاردة ديت بداية السلسلة التعليمية للعبة سيلك رود. هنبدأ مع بعض كده للناس اللي هي أصلا ما لعبتش سيلك رود خالص وعايزة تخش سيلك رود. ما تنساش تشير الفيديو ده والسلسلة دي لكل أصحابك اللي هم عايزين يلعبوا سيلك رود عشان يتعلموا ويفهموا ويقدروا يخشوا معاك ويلعبوا من غير ما يضايقوك ومن غير أي حاجة، لأن السلسلة إن شاء الله هنحاول على قد ما نقدر نخليها شاملة ووافية لكل المعلومات. تمام؟ يلا بينا هنبدأ. في الحلقة الأولى دي هنتعلم إزاي نعمل إيميل ونفتح البوت ونظبطه ونسطبه ونعمل كل حاجة. تمام؟ يلا بينا. طبعا اللعبة اللي انا بلعبها في الوقت الحالي هي ساترن. اللعبة دي مش هنتكلم عنها طبعا، عايزين نخش في المفيد على طول. ان طريقة التسجيل اللي موجودة في الموقع موجودة في اي موقع في اي لعبة، هي نفس الطريقة ونفس كل حاجة. طبعا بتخش الموقع تعمل داونلود للعبة وتعمل للعبة ابديت، اللي هو بتضغط ضغطتين على لعبة سيلك رود تحمل الابديت بتاعها كده اللعبة تمام. خلصنا من المرحلة دي بتعوز تعمل ريجيسير، تضغط هنا وبعد كده تنزل تملى البيانات زي ما انتم شايفين انا ماليها مسبقا في السريع كده. نكتب هنا الاسم بتاعك اللي انت هتخش بيه اللعبة والايميل، لو انت معاك ايميل ماشي، ما معاكش ايميل تقدر تكتب اي اسم مش هتفرق معاك زي ما انتوا شايفين انا كاتب اي حاجة. الباسورد برضه ممكن تعمل من 1 ل6 مفيش مشاكل، تعمل علامة صح تديله ريجيستر كده انت بقى معاك ايميل في اللعبة لو هو موجود. طبعا لو هو مكتوب هنا ان الاسم اللي انا كاتبه هنزود مثلا تعمل باسورد برضه 1 2 3 4 5 مثلا 6 1 2 3 4 نفس الرقم برضه، وتقوم جاي مديله ريجيستر كده بقى معاك الايميل. كده انت عملت ايميل على اللعبة. نفس الطريقة دي موجودة في كل الصفحات بقى، سواء لعبة جولدن سيلا سيلك رود جوي ماكس ذات نفسها نفس الطريقة مفيش اي تغيير. تمام؟ فاحنا كده ايه هنلغي الموقع ده ونخش بقى ايه على الاس بوت بتاعنا. الاس بوت ناس هتقول لي ده فيه فيروس، ده فيه مشاكل، ده الحكاية، ده رواية. لا، الالعاب بتاع سيلك رود عامة البرايفت عشان يقدروا يعملوا شوية حاجات بينزلوا شوية برامج بتهاك عليك. تمام؟ بتهاك ازاي؟ اللي هو هيقدر ازاي يعرف الاي بي بتاعك، هيقدر ازاي يديك بان اي بي. ما انت ممكن تفتح مثلا برنامج اللي هو اللي بيغير الفي بي ان ده ويغير لك الاي بي وتخش تاني. لا، هم مش عايزين كده. تمام؟ هم عايزين يديك البان، خلاص انت كده مش هتعرف تفتح اللعبة ولا بفي بي ان ولا باي حاجة خالص. ليه؟ لانه هو دخل وقدر يعرف معلومات عن جهازك، المعلومات دي ما بتتغيرش زي السيريال بتاع الجهاز زي الاي بي زي مش عارف ايه، كل الحاجات دي بيعرفوها عشان يقدروا يتحكموا في اللعبة كويس عنك. اللي هو لو واحد دخل يعمل مثلا ويشتم في الناس جلوبالات ويشتم في الجي ام هوب مديله بان. طب ما ممكن اقوم جاي منزل الفي بي ان ومغير الاي بي، لا انت مش هتعرف لان هو اداك بان على الجهاز. كل ما هتنزل اللعبة تاني هو البرنامج بتاع الهاك هيقرأ ان الجهاز ده كان عليه اللعبة واخد بان. ده بالنسبة للفيروسات اللي هم بيحطوها، فهي الفيروسات نظامها كده. نفس الكلام برضه في الاس بوت. الاس بوت الفيروس بتاعه بيوقف البرنامج عن التحديث عشان انت معاك النسخة اللي هي اللي متهكرة اللي شغالة فري. تمام كده؟ فاحنا اللي بيواجه مشاكل عموما في قلب الفيروس يقوم جاي عامل كده، داخل على برنامج الفيروس وعامل مانج، بعد كده ينزل تحت هنا اكسلوشن اد وريموف ويحط الفولدر بتاع اللعبة وبتاع الاس بوت. كده مش هيطلع لك ان هنا في فيروسات. تمام؟ ده ملف البوت بتاع الفيروس بتاعنا، هتلاقيه على الجروب بتاعي
هحط لكم تحت الرابط بتاع الجروب عشان لو في اي مشاكل او اي حاجه حصلت تقدر تتكلم مع الناس اللي موجوده في الجروب وهم يحلوها لك برضه. هتضغط هنا كليك يمين وتعمل اكستراكت تو السبوت، ما تقولش هير. لو قلت هير الملف جوه هينزل في الفاضي كده على الابيض، فانت بشكل حلو انت بتعمله ان هو ينزله لك جوه فولدر كده. هو بقى ايه جوه فولدر تمام كده. هتقوم جاي فاتح ديت الواجهه بتاع الاس بوت بتاعنا، تعمل هنا كده سيف، تكتب كده، تعمل لوجن، اشتغل معاك اهون، تعمل سيف، تحط ملف اللعبة اللي انت هتلعبها. ولازم يكون الملف ما يكونش في فولدر، يعني مثلا ما تختارش الفولدر اللي هو اختار دي مثلا واقول له اوكي مش هيشتغل. لازم يكون ملف اللعبة فعلا الفولدر بتاع اللعبة اللي هو ايه مثلا هنا ده كده. اول ما تفتح اي فولدر هتلاقي الملفات دي اللي هو سيتنج او الدمب او كده، يبقى هو تقوم جاي ضاغط هيعوز الاس بوت ايه يعمل ستارت. تمام. هتقوم جاي ضاغط تاني ومشغل. في ناس كتبت لي وقالت لي ان الاس بوت بيقعد فتره على ما يفتح وده بيلاج ومش عارف ايه وكلام من ده. المشكله مش في جهازك انت، جهازك لو مثلا الرامه بتاعته 16 جيجا هيحصل نفس الحوار معاك، لان الاس بوت مش متحدث. الاس بوت ده فري، انما اللي متحدث مفيش فيه المشاكل دي. المتحدث مش هتلاقيه مثلا يقف في المدينه او يعمل اي مشاكل من المشاكل اللي ساعات بتحصل في بعض الالعاب الاس بوت بيعملها. ليه؟ لان التاني واخد الابديت بتاعه جديد وواخد الماب الجديده بتاع الالعاب ومفيش اي مشاكل، بس طبعا التاني مدفوع فده ايه الفري. ماشي. في كده ايه بعد ثواني يعني نستنى البرنامج يفتح وبعد كده نتكلم. طيب زي ما انتم شايفين دي واجهة الاس بوت بتاعنا. ماشي. يا ريت يا شباب ما تجروش الفيديو عشان واحنا بنشرح ما يفوتكش حاجة صغيرة تبص تلاقي الدنيا باظت منك. في طريقتين للاوتو لوجن بتاع الاس بوت. في طريقتين للوجن بتاع الاس بوت، في طريقة اوتو وطريقة مانوال. الطريقة المانوال اللي هي اللي تحت دي بتضغط عليها كده علامة صح، تقول له جيت كورنت وانت في اللعبة فتلاقي اسم الشير ظاهر. تمام. في طريقة اللي هي اوتوماتيك، بتيجي هنا تضغط كده يطلع لك الايميلات بالباسوردات بكل حاجة، تقول له اد، تكتب اسم الايميل. بعد ما تكتب اسم الايميل تسيب الخانتين دول وتكتب هنا اليوزر نيم والباسورد، وبعد ما تعملها تقول له سيلكت كده ايه هيختار معاك الكاركتر ويفتح لوحده كل اللي انت هتعمله ستارت ويقوم جاي داخل معاك. دي الاوتوماتيك. عايزها مانوال طبعا احنا لازم نختار مانوال لان احنا لسه ما معناش اي كاركتر فهو مش هيعرف يخش على الكاركتر. فيلا بينا نخش على الكاركتر. نسيت اقول لكم على حاجه مهمه جدا جدا جدا، ان اي خطوه بتعملها في الاس بوت لازم تعمل عليها سيف. يعني انا مثلا كنت هنا وعملت هنا، لو جيت عملت ستارت هيطلع لي الرساله دي ان هو مفيش ايميل يخش عليه. فاحنا عملنا هنا بس نسينا نعمل سيف. عملت سيف كده هو سجل الخطوه دي، تعمل ستارت يفتح معاك. ففي ناس بتقع في الحكايه ديت وتقول لك الاس بوت مش راضي يشتغل، انا نزلته وحاولت معاه. لا انت نزلته بس معرفتش تشغل. تمام كده. ده كده ايه اللعبه بتاعتنا، هنستناها برضو تفتح. دي كده اللعبه معانا فتحت اهي. هنختار اللعبه، نكتب بقى الايميل اللي احنا عملناه والباسورد. تعمل كريت، كلمة كريت اللي تحت دي. طيب هنشرح الاول الشاينيز وبعد كده نشرح الاوروبي. في خانتين هنا زي ما انتم شايفين شاينيز اوروبي. طيب في طريقتين لعب، طريقة صيني وطريقة الأوروبية. الطريقة الصينية بتبقى الأسلحة بتاعتها كالتالي:
الاول سوورد، السوورد ده بيلعب اي ان تي، تمام. التاني بلاد، البلاد ده بيلعب اس تي ار. التالت سبير بيلعب اي ان تي. اللي بعديه جلاف بيلعب اس تي ار. اللي بعديه بو وده بيلعب اس تي ار بس. لو لعبت بيه اي ان تي بيبقى اي ان تي ضعيف جدا. بس بتبقى الضربة بتاعته فيها قوة زيادة عن اللازم، يعني حاجة بتديله اللي هو يبقى كويس مع اليونيكات، انما مش مع اي حاجة تانية. بس احنا مش هننط في الشرح، خلينا واحدة واحدة، تمام. ديت بالنسبة للأسلحة. في الحاجة التانية الهدوم. الهدوم الأولى اسمها أرمر، اللي انتوا شايفينه لابسها دي، اللي هي دي كده، دي أرمر، تمام. في الهدوم التانية اللي بعدها اسمها بروتكتور، وفي الهدوم اللي بعدها اسمها جارمنت. طيب ايه الفرق ما بين كل طقم والتاني؟ هم عاملين ان كل طقم بيعمل دفاع عن طريقة لعب معينة. حلو، يعني نبدأ مثلا واحدة واحدة كده. الارمو مثلا، الارمو ده بيدافع اكتر عن اللي بيلعبوا اس تي ار. يعني لو واحد بيلعب اس تي ار جه بيضربك، الاكونت بتاعك يستحمل اكتر من اي ان تي يجي يضربك. الاي ان تي لو جه يضربك هيضرب الهدوم دي ضربة جامدة جدا، تمام. ونيجي بعد كده للجارمنت. الجارمنت عكس الارمر، اللي هو لو جه واحد اس تي ار يضربك ضربة اقوى من ضربة الاي ان تي، تمام. والعكس بقى ان الاي ان تي هيضربك ضربة ضعيفة شوية، ماشي. طيب البروتكتور، البروتكتور ده بقى زي ما انتوا شايفين هو في النص، وهي فعلا في النص ما بين ده وما بين ده. القوة الدفاعية بتاعته عاملة بالانس ما بين الاي ان تي وما بين الاس تي ار، تمام. في ناس بتحب ده وفي ناس بتحب تلبس جارمنت، وهي بتعلي القوة بتاعة البلاس بتاع الهدوم بتاعتهم. فاصلا ضربة الاس تي ار ما بتبقاش بالقوة الخطيرة، فبيستحمل وهو لابس جارمنت، تمام. انما مثلا وانت لابس ارمر، الارمر هو كده كده الاي ان تي اصلا ضربته عالية، فتخيل الضربة العالية تعلى اكتر، فكده بتبقى ضربة خطرة جدا. فعشان كده هتلاقي ناس كتيرة قوي ما بتلعبش بالارمر قد كده، او على حسب السيرفر اللي هم فيه. السيرفر اللي هم فيه ممكن يتطلب ان هم يلعبوا بالارمر، لان السيرفر مليان ناس اس تي ار وقليل جدا في الاي ان تي، فيبقى عادي ان انت تلعب بالارمر، تمام. كده كده احنا شرحنا الهدوم وشرحنا السلاح، تمام. نفس الفكرة. تعال نروح بقى للاوروبي. الاوروبي معانا، تمام. مع السلاح الاول هنا ديجر، زي ما انتم شايفين خنجرين في ايده، ده بيلعب اس تي ار، تمام. السلاح اللي بعديه ده وان هاندد، ده سيف ودرع، بيلعب اس تي ار برضه. ده تو هاندد بيلعب اس تي ار. ده دول اكس بيلعب اس تي ار. ده كروس بو بيلعب اس تي ار. ده وارلوك بيلعب اي ان تي. بس الوارلوك تقدر تلعب بيه اس تي ار، بس مش هتضرب بضرباته، هتستخدم خاصية بتزود قوة الضربة بتاعتك في بعض الناس، اللي هي اسمها احنا مسمينها في اللعبة دي باف، اللي هي البليد، الديفيجن، الديسي، الويكن. دي حاجات لما بتضربها في الناس وتخش فيهم بيتكتب تحت الاسم بتاعهم كده، الحاجات اللي انت اديتها لهم دي تيجي تضرب بعد كده بتضرب ضربة قوية جدا، تمام. ده بيبقى فيه دايما حاجة اسمها بيلد مساعد. لو انت عايز مثلا تلعب وارلوك اس تي ار تقدر تلعب وارلوك اس تي ار ومثلا ديجر او اكس بو او دول اكس او تو هاندد كده.
وممكن برضو لو انت عايز تلعبه وارلوك اي ان تي مفيش مشكلة، بيتلعب بيه برضو ضرباته كويسة معقولة. ده الستاف بيلعب اي ان تي، وده ضربته قوية جدا ودفاعه ضعيف جدا. وده الهارب بيلعب اي ان تي، وفي معظم الناس ما بتلعبش فيه لان ضرباته مش قوية، وطبعا اي ان تي صحته بتبقى ضعيفة، فبيستخدموه لانه يدي بفات للناس يقويهم. وده الكليريك اللي هو اصلا معظم الناس بتلعب بالبيلد المساعد ده، لان البيلد المساعد ده بيبقى فيه حاجات بتزود الاتش بي بتاعك، بتزود القوة بتاعتك، بتزود حاجات كتير هنتكلم عنها في فيديوهات تانية ان شاء الله. تمام كده شرحنا البلدات. الفكرة بقى اللي احنا حكيناها في الهدوم موجودة في نفس الأوروب هنا. في هدوم اسمها روب، وهدوم اسمها هيفي ارمر، وهدوم اسمها لايت ارمر. طيب دلوقتي اللايت ارمر ده اللي هو البروتكتور اللي في الصيني اللي هو ما بين الاتنين عامل بالانس. والهيفي ارمر، الهيفي ارمر ده اللي هو الارمر اللي بيستحمل من الاس تي ار وبيبقى ضعيف قصاد الاي ان تي. والروب ده اللي هو الجارمنت في الشينيز اللي هو برضه بيستحمل من الاي ان تي وبيبقى ضعيف قصاد الاس تي ار. بس هم عاملينها في الاوروبي بشكل مختلف شويه. ازاي؟ اللي هو دلوقتي لو انت رافع الاكس بو بس ما تقدرش تلبس ولا روب ولا تقدر تلبس هيفي ارمر، هتلبس لايت ارمر بس. تمام. ولو انت رافع مثلا الدول اكس او الوان هاند او التو هاند مش هتقدر تلبس غير الهيفي ارمر بس. تمام. ولو انت رافع الستاف او الوارلوك او الكليريك اللي هي الحاجات الاي ان تي مش هتقدر تلبس غير الهدوم اللي هي الروب. تمام. في حاجة اسمها بقى بلدات مساعدة، اللي هو مثلا انا برفع التو هاندد او مثلا الاكس بو اوله جاي اهوت. الاكس بو ده انا برفع معاه ايه؟ برفع معاه الكليريك. الكليريك يقدر يلبس روب ويقدر يلبس لايت ارمر، فمفيش مشاكل معاه. يقدر نفس الكلام لو انت رافع بس الهيفي ارمر محدش يقدر يلبسه غير الواريور فقط. الخانة بتاعت الواريور بيبقى فيها الدول اكس وبيبقى فيها التو هاند وبيبقى فيها الوان هاند. كده احنا خلصنا الجزء الاول بتاع شرح السلسلة دي. الجزء التاني ان شاء الله هننزل اللعبة نظبط البوت ونظبط طريقة اللعب ونعرف هنلفل ازاي. استنوني في الفيديو بتاع بكرة ان شاء الله. شكرا، سلام عليكم.